بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. طيب الله أوقاتكم بكل خير أيتها الأخوات الكريمات، أيها الإخوة الكرام. وتستمر الحكاية مع عالم النحل. سوف نحاول أن نتطرق في هذا الموضوع لدور العسل في علاج نزلات البرد للكبار والصغار، حيث كشفت دراسة علمية حديثة أن عسل النحل الطبيعي أفضل علاج للسعال ونزلات البرد، ويتفوق على كل من الأدوية والمضادات الحيوية التي لا تستلزم وصفة طبية لشرائها من الصيدليات، وفقا لما نشره موقع لايف سيونس الأمريكي. وتشير المراجعة العلمية الجديدة التي أجراها باحث في جامعة أكسفورد إلى أن عسل النحل الطبيعي يعد علاجا نافعا لأعراض السعال ولنزلات البرد. وتوضح نتائج المراجعة العلمية أن الأدوية التي لا تستلزم وصفة طبية لا تحقق النجاح المأمول لتخفيف آلام الحرق والسعال والزكام، فضلا عن أن المضادات الحيوية لا تعد خيارا مجديا في حالة العدوى الفيروسية. هذا ويحرص أطباء الأطفال حول العالم منذ عشرات السنين على التوصية باستخدام عسل النحل لعلاج نزلات البرد والسعال لدى الأطفال. وشرح الدكتور إيان بول، أستاذ طب الأطفال في كلية الطب في ولاية بنسلفانيا الأمريكية، والذي لم يشارك في المراجعة العلمية ولكنه أجرى بحثا عن العسل والسعال عند الأطفال، في تصريح له للايف سيونس قائلا: أولا، إن عسل النحل الطبيعي لا يسبب أي ضرر أو أذى للأطفال. ثانيا، إن الكثير من أدوية السعال والبرد لها آثار جانبية. ثالثا، لا تؤدي بعض أدوية السعال والبرد لنتائج علاجية بشكل جيد. وعلى الرغم من عدم توصل الدراسات العلمية إلى السبب وراء قدرة العسل على علاج أعراض البرد أيضا لدى البالغين، ولكن يرجح البعض أن الأمر يتعلق بمضادات الأكسدة، أو حقيقة أنه قوام العسل نفسه، حيث يغلف الحلق الملتهب مما يسمح بتعافيه. وتظهر نتائج المراجعة العلمية أن 5 فقط من أصل 14 دراسة بحثية شملت مرضى بالغين، وتضمنت العديد من تلك الدراسات علاجات مركبة مثل العسل في القهوة أو شراب العسل وأفادت أبحاث جديدة أن العسل قد يكون أكثر فعالية في علاج نوبات السعال ونزلات البرد من العديد من الأدوية والمضادات الحيوية. وقالت صحيفة الجارديان البريطانية في تقرير لها إن عددا من الباحثين توصلوا إلى أن العسل أفضل بكثير من الأدوية التقليدية لعلاج السعال وانسداد الأنف والتهاب الحلق، كما أنه أقل تكلفة وليس له أي آثار جانبية. وأوضح علماء من جامعة أكسفورد أنه يمكن للأطباء أن يوصوا بتناول العسل كبديل مناسب للمضادات الحيوية التي توصف غالبا لمثل هذه الأمراض. ومن المعروف تقليديا أن العسل مفيد للأطفال ويستخدم كعلاج منزلي لتخفيف نوبات السعال ونزلات البرد، ولكن فعاليته للبالغين لم تكن مثبتة بشكل منهجي قاطع. ولمعالجة هذا الأمر تناول العلماء قواعد بياناتية بحثية من الدراسات ذات الصلة، تقارن العسل مع الأدوية والمضادات المعروفة أساسا كمضادات الهستامين ومثبطات السعال ومسكنات الآلام. وقد توصلوا إلى أن 14 تجربة سريرية مناسبة شارك فيها 1761 متطوعا من أعمار مختلفة. ومن خلال تحليل المعطيات كشف الباحثون أن العسل كان أكثر فعالية في تحسين حالات المرضى، وخاصة تخفيف نوبات السعال. كما أظهرت دراستان أن الأعراض استمرت يوما أو يومين أقل بين أولئك الذين تناولوا العسل مقارنة بمن تناولوا الأدوية. ويرى الباحثون هبة الله أبو القاسم من كلية الطب بجامعة أكسفورد، وشارلوت وجوزيف لي من قسم نوفيلد لعلوم الرعاية الصحية الأولية أنه من الضروري إجراء المزيد من هذه الدراسات قبل التوصل إلى استنتاجات نهائية بخصوص فوائد العسل في علاج نوبات البرد. وبشكل عام فإن الباحثين يعتقدون أن العسل بديل آمن ومثالي وفعال لعلاج مشاكل الجهاز التنفسي العلوي، لا سيما أنه مادة طبيعية يمكن استخدامها بشكل متكرر دون التعرض للأضرار الجانبية التي قد تسببها المضادات الحيوية. طيب الله أوقاتكم بكل خير، إلى فيديو آخر، إلى اللقاء.